السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الذين لديهم تساؤل عن محامي الهجرة بالولايات المتحدة الأمريكية. وبالطبع هناك حلقات قد تطرقت لها سابقا، ممكن أن تقوموا بالعودة إليها لكي تستفيدوا أكثر وأكثر، وهذه الحلقة هي كتكملة للحلقات الماضية. ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذا بالنسبة لمحامي الهجرة، هل ممكن لنا تغييره في حالة الطوارئ؟ أي في حالة وجدنا بأنه الملف هو ساري المفعول لدى دوائر الهجرة، هنا نجيب بالواضح وبصريح العبارة ممكن هذا في حالة أن الملف لا زال في بدايته، وبالطبع اتضح لنا بأن المحامي لا يبين لنا المطلوب، أي أنه ليس لديه اهتمام بالملف، أو أنه غير متواصل دائما مع صاحب الملف، أو أنه اتضحت لنا بعد أشهر أنه ليس محامي كفء للاشتغال على الملف المكلف به. هنا ممكن لنا أخذ إجراء استباقي لأجل البحث عن محامي هجرة آخر، ولكن يجب أن تضعوا في الحسبان بأنه لازم أن لا تقعوا في الخطأ الذي وقعتم فيه في أول وهلة عند إيداع ملفكم لدى المحامي الأول. هذا في حالة أنه اتضح لكم بأنه المحامي ليس كفءا لاتباع الملف. أما في حالة أن المحامي الذي كلفتموه في أول وهلة يظهر لكم بأنه كل شيء يسير بشكل منظم ويشتغل بضوابط، فننصح هنا بعدم التسرع واللجوء إلى تغييره. وكذلك في حالة أن المحامي يشتغل منذ فترة طويلة على الملف، وهنا نؤكد على المحامون الذين يشتغلون على الملفات الطويلة الأمد كالمعاملة المتعلقة بلم شمل الأبناء فوق من 21 سنة متزوجين، وكذلك الإخوة، وكذلك هناك من يكلف محامي هجرة للاشتغال على الأبناء الذين هم أعمارهم فوق من 21 سنة غير متزوجين. في هذه الحالة لازم الصبر والتريث والانتظار، لأنه الإجراءات لها بداية ولها بالطبع نهاية، والإجراءات هي تظل مسترسلة تتبع وتتبع إلى أن نصل إلى الإجراءات الأخيرة، والتي هي الفاصلة والحاسمة لأجل الحصول على الفيزا. يجب وضع الثقة الكاملة في المحامي الذي احترمتموه في أول وهلة للاشتغال على الملف الذي فيه مدة قانونية طويلة للانتظار، لأنه في حالة لجأتم إلى تغيير محامي وقد بين لكم الحقائق الأولى بالتوصل بالموافقة الأولية لدى دوائر الهجرة بالولايات المتحدة، فهنا نحسب بأن هذا المحامي يشتغل بضوابط، ويجب أن يظل الملف ساريا للمفعول ومتبعا من طرف المحامي الذي كلفتموه على المعاملة في أول وهلة، لأنه يعرف خفايا ملفكم من بدايته، ويعرف كل صغيرة وكبيرة تتعلق بظروف ووضع ملفكم. إذن في هذه الحالة يجب ترك هذا المحامي بالطبع للاشتغال على الملف بتاريخه، أي من بدايته، لكي لا تخلطوا الأوراق. هذا كله عندما نجد بأن الملف المقدم يحتاج مثلا إلى مدة منتظرة طويلة، والمحامي الذي كلفتموه هو الذي قام بالتقديم في أول وهلة، وهو الذي يتابع ويتواصل مع دوائر الهجرة ويتواصل معكم دوما، عكس المحامي الذي سوف نجده غير مهتم. هذا بالطبع يحق لكم في أول وهلة أن تقوموا بتغييره. أما بالنسبة للمحامي الذي يبين
لكم كل شيء على ما يرام، أتتكم الموافقة في الأول، ثم يشتغل في تواصل مستمر وبضوابط. هذا المحامي لازم أننا نثق فيه ونترك الملف لديه، لأن المدة القانونية لازم أننا نلتزم بها، والمحامي يشتغل إلى أن نصل إلى نقطة الفصل والحسم لإتمام الإجراءات والتحصل على الفيزا. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. وللتأكيد، لأجل تقييم مسار الملف المقدم من طرف المحامي، أي المحامي الذي كلفتموه في أول وهلة بدون قلق وبدون حيرة، ودائما لازم أننا نختار المحامي المناسب قبل التقديم، أي قبل تقديم الملف لدى دوائر الهجرة لازم اختيار المحامي الذي هو كفء لكي تتم إجراءاتكم بدون مشكل، بدون عرقلة، بدون أننا نفكر بأنه هذا المحامي هو غير صالح لمسار ملفنا، لأنه كلما قدمنا الملف والمعاملة لدى محامي هجرة تتوفر فيه المؤهلات والشروط المحكمة بالطبع، فممكن له أن يشتغل على ملفكم بدون أن يشكل عليكم مشكلة، أي مشكلة القلق أو الحيرة، أو ممكن أنكم سوف تنتقلوا أو تلجأوا إلى تغيير مسار الملف إلى محامي آخر، أي أنكم ممكن أن تقوموا بتكليف محامي آخر بالطبع، أي محامي ثاني مكان المحامي الذي كلفتموه في أول وهلة. وأتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة، لأنه المقدمات التي يشتغل عليها محامي الهجرة الكفء توضح لنا المسار المستقبلي لدى دوائر الهجرة، هل يسير بشكل منظم أم يسير بشكل غير منظم. وللتأكيد، كل محامو الهجرة بالولايات المتحدة الأمريكية اشتغاله عن الملفات أو المعاملات التي تقدم لدى دوائر الهجرة بالولايات المتحدة هو قانون واحد مشمول بالمدة المحددة المنتظرة على جميع الفئات معاملات الهجرة. فقط عندما نجد المحامون الغير الكفء، هؤلاء هم الذين ممكن أنهم يشكلوا المشكل لمسار المعاملة أو الملف الذي يتعلق بكل شخص مهاجر مقيم بالولايات المتحدة والذي يريد أن يقوم بتقديم ملفه بأريحية بدون مشكل. وهذا هو الذي يستدعي من المعني بملفه مراجعة الأمر، أنه ينهج منهاج تغيير المحامي، وهذا لا نتمناه لكل واحد منكم، لأنه تغيير محامي هجرة قد يتطلب منكم إجراءات، قد يعطل ويؤخر بعض الإجراءات. وسبق أنه وضحنا التغيير ممكن في الوهلة الأولى عندما تتأخر الموافقة ودراسة الملف في المرحلة الأولى لدى دوائر الهجرة، وهذا في المعاملات الهجرة التي مدتها تقتصر على مدة قصيرة، مثلا كلام شمل الوالدين أو الأزواج أو الأبناء الأقل من 21 سنة. أما في حالة أن المحامي مقدم لكم على معاملة طويلة ويشتغل عليها لسنوات، فالنصيحة نترك له المجال لإكمال الإجراءات إلى أن تصلوا إلى بر الأمان بدون مشكل. إذن تغيير محامي هجرة إلى الولايات المتحدة لازم أننا نضع في الحسبان، عندما نغير محامي هجرة لازم أننا نعرف ما لنا وما علينا. هل هناك ظلم من هذا المحامي؟ هل ظلم مستحقاتنا؟ هل إلى غير ذلك من الأشياء التي ممكن أننا نحسب لها الحساب وحساب في الوهلة الأولى عند تقديم، أي قبل تقديم الملف لدى دوائر الهجرة لازم اختيار المحامي المناسب. وكذلك نعرف هل هذا المحامي بالطبع هل هو محامي هجرة، وسبق أن وضحنا بأن محامي الهجرة اسمه هو هذا، ليس هو المحامي الذي هو لديه تخصص في قانون ومجال آخر
في محاماة مثلا تتعلق بالطلاق إلى غير ذلك. أتمنى أن تكون هذه النقاط التي وضحناها لكم واضحة، ولازم الاشتغال عليها بضوابط إذا أردتم أن تمر يعني معاملة تقديم ملفاتكم لدى دوائر الهجرة بخير وسلام بدون مشكل. إذا بالنسبة لهذه الحلقة هي كتكملة، ووضحنا لكم هذا في بداية الفيديو، وإن شاء الله هناك نقاط أخرى سوف نتطرق لها كتكملة عن معلومات مهمة تتعلق بمحامي الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية، وبالطبع سوف نوضح فيها نقاط أخرى كذلك تطرح فيها تساؤلات، وبالله التوفيق للجميع. وفي حالة أنه لديكم أسئلة تتعلق ببرنامج اليوم أو أي برنامج في القناة، فلا بأس أن تقوموا بوضع تعاليق عبر القناة، وسوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف بالقناة برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد، ولا تنسوا أن تدعمونا دائما بلايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وأشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة. مرحبا بكم جميعا بأسمائكم، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.